السلام عليكم ومرحبا بكم بناتي خواتاتي. اليوم مهمتكم جبت لكم حاجه تفيدكم وتفيد ولادكم. هذه مليحه للكبار وللصغار. هنايا جبت لكم واحد الطريقه نديرها انا لوليداتي الصغار ودرتها كبرت بها حتى ولادي. عندي هنايا هذا علكه طلح، يقولوا له علكه طلح، ينباع عند اللي يبيعوا الحشوب العطار، سيرتو في مديجدات تلقيه فاسيلمون. وعندي هنايا سكر قندلي ما كاش اللي ما يعرفهش، كاع الناس تشريه من عند العطار. روحي غسليه مليح، غسليه غايه بالماء تحت السباله، بعد جيبي لي طاوه ولا اي حاجه تاع اينوكس، ماشي الالومنيوم، ما طيبينش الالومنيوم، وحطي فيه ربع تاع ماء، ربع لتر تاع ماء، وخليه يطيب فوق النار. هنا هاد الوصفه اللي عطيتها لكم علاج الربو، علاج الكحه الناشفه، علاج الضيق التنفس، اللي فيهم الحساسيه تاع البرد، اللي فيهم اللازم، ينفعهم ان شاء الله باذن الله. جبتها لكم ديروها لوليداتكم لبواتكم الكبار. بصح نصيحتي اللي نعطيها لكم بناتي، ما تعطوهش اللي عنده الحساسيه تاع البيليسيلين، هذه راني نقول لكم فيها، ما تمدوش اللي عنده لاليرجي تاع البيليسيلين هكذا، خاطشي عنده هذا الاخر راه فيه البيليسيلين. بناتي وخواتاتي، انا شفتوني كيما طيبته، قلعت له هذيك الرغوه الفوقانيه، ولا لي على شكل عسل سيرو كيما راكم تشوفوا هكا تقال لي. جبت صفايه وحاجه تاع زداج، كاس ولا بول صغير ولا ديريه فيه، خليه يبرد فوق البوطاجي، خليه حتى للغد من داك عاد مدي مغرف الصباح على الريق، ومغرف تاع قهوه في الليل، والصغار عطوهم نص مغرف. نجول الوصفه الثانيه اللي هي غير القرنفل، وسهله وبسيطه ومجربه كما نقولوا. انا هادو اللي عطيتهم لكم، هادو زوج وصفات تاع البرد وتاع الحساسيه تاع مجربين 100%، ودايرتهم وزعما كونوكم واثقين. جيبي القرنفل معروف مضاد الاكسده، فيه صوالح بزاف ملاح، يقلع كلش، مليح للمناعه، مليح لكلش. جيبي لي القرنفل. هنا القرنفل تاعنا اش غادي نديرو؟ غادي نحكموا 10 تاع المسامير تاع قرنفل، ونقلعوا لهم ديك الزهره الفوقانيه كيما شفتوا معايا، نقلعوها هذيك الزهره، ما تقيسيهاش، حطيها غير في البقاله تاعك تحتاجيها، وروحي جيبي حطي فيها واحد شويه تاع ماء قد ربع كاس باش يعطيك المفعول تاعه. انتي هذا كديري خدميه في الليل، الصباح اعطيه للمريض تاعك، سواء كان كبير سواء كان صغير، اعطيه له يشربها على الريق، من بعد عاد يفطر يشرب قهوته ولا ياكل يشرب حليبه. هنايا يولي لك على هذا اللون، صفيه، وكي تكملي قيسي هاد العيدان او المسمار، وعاودي ديري من جديد، ديري 10 وخد اخرين مقلوعين لهم الزهره نتاعهم، وديريهم في الماء ينقعوا باش توجديهم لليل. نتمنى الوصفات تجربوهم، والسلام.